شوفي هاد مطيشه، الا غادي تقولي مطيشه الحك ولا الطماطم المعلبه هي هذه. جاي غير رمضان، ها هي الطماطم المعلبه تتصايبيها في الدار بطريقة بسيطة. غادي ديري يا لاله واحد جوج باربات على حساب، الا كان كيلو غادي ديري جوج باربات صغار وكيلو د مطيشه. كديري المطيشه بالقشره ديالها وبلا ما، وواحد البطيطه صغيرة طيب وتنشف من الماء مزيان وطحنيها لاله وبالصحه والراحة بلا ما تصفيها، طحنيها مزيان. انا طحنتها مزيان ما صفيتها ما والو. ها انت شوفي كي خاطره، ولكن على شرط ما يكونش فيها الماء. وما تنساوش تشجعوني.